ما تفهمني يا ابني. عايز تفهم يا حاج؟ انت حالك مقلوب من ساعة ما خرجت، بس تتقلب اكتر من ساعة الراجل اللي كان هنا الصبح خرج ومشي. ومين ده؟ ده الراجل اللي كان شغلي معاه سبب سجني يا حاج. وايه اللي جابه عندنا هنا؟ عايزنا نعيد القديم من تاني. يعني ايه؟ ترجع تشتغل معاه تاني؟ ده انت المفروض كنت تبلغ عنه. ابلغ عنه ازاي بس يا حاج؟ انت ناس انا طلعت من القضيه ازاي؟ وبعدين لو اعترفت على اي حد كاني بعترف على نفسي. انت حيران كده ليه؟ انت بتفكر ترجع تشتغل تاني ولا ايه؟ اكيد لا، بس ابتدى يهددني. وانا بصراحه لا بقيت حمل ولا قد الناس دي تاني. وناوي على ايه بقى؟ مش عارف يا حاج، مش عارف.